بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. الله منور عليك. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. الله ينور عليك يا رب. احفظ مصر يا رب. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. الله وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. أيوه. كذلك لا أعلم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري
الكتاب ولا الإيمان. الله افتح عليك. طيب يا طيب، طيب يا طيب، الله الله طيب يا طيب. ايه الوداع الجميل ده؟ ايه الختام الجميل ده يا شيخ حافظ ناصر؟ الله يفتح الله يفتح الله يفتح عليك يا شيخ حافظ ناصر. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. الله الله طيب يا طيب. ولكن جعلناه نورا ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. الله يا رب يا رب. الله أكبر. الله الله الله. طيب يا طيب. نعم يا سيدي. نعم نعم. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. الله الله صراط الله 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 صراط الله الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ايوه شيخ عبد الناصر وإنك لتهدي وإنك لتستقيم صراط الله. يلا. نعم يا سيدي. نعم. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله. الله طيب طيب. الله طيب. الله يفتح عليك. ما شاء الله عليك. ما شاء الله عليك. ما شاء الله. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. الله سبحانك سبحانك. الله أكبر ايوه الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله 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 الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. الله الله الله. طيب يا طيب. الله. قل يا
أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. الله يفتح عليك. تعرف هذه إن أعطيناك الكوثر. نعم أكثر الناس يفهمونها. نعم.